يسعدني أن يكون هذا اليوم بينكم، بين قواتنا التي تدافع عن ديننا قبل كل شيء، وعن بلاد الحرمين. ومن دافع عن بلاد الحرمين وحدودها وأمنها الداخلي فهو يدافع عن وطن يستحق منا الدفاع عنه، وشعب وفي يستحق منا توفير أمنه في الداخل والخارج، يعني بالخارج الحدود الخارجية. الحمد لله أن هذه الدولة اللي نشأت وأنشئت على جمع أبناء هذه البلاد تحت راية لا إله إلا محمد رسول الله، منذ أولها إلى ثانيها إلى دولة عبد العزيز، وأبناء من بعده سعود وفيصل وخالد وفهد وعبد الله وأولي يعود الله يرحمهم سلطان ونايف. وأنا الآن اسمي كما هو رسميا خادم الحرمين الشريفين، ومن خدم الحرمين الشريفين خدم دينه وبلاده. بلادكم قبلة المسلمين، كل مسلم اتجه لها في اليوم 5 مرات، لذلك أمنها واستقرارها الداخلي والخارجي مسؤوليتنا جميعا. والحمد لله أنتم بكل قواتنا المسلحة والعسكرية قائمين بواجبكم، وأنتم كما قلت لكم وأكرر أبناء هذا الوطن، ومن حق من يدافع عن أبنائه. والحمد لله أن بلدنا يتمتع بالأمن والاستقرار. نسأل الله عز وجل يرزقنا شكر نعمته ويجعلنا هداة مهتدين، ويجمع شملنا كما هو حال دائما. الحمد لله والحمد لله رب العالمين. وإن شاء الله أشوفكم في كل المناسبات على خير وفي بلد أمن واستقرار والحمد لله.